Hello my friend, how are you? I hope you are okay. Today we are going to learn about present simple هو المضارع البسيط. Unit 2 lesson 4 page 18 work or play. Work or play the present simple. يعني موضوعنا اليوم هو موضوع the present simple. As you know, we have in English we have many times. We have kinds of tenses in English. As you know, we have simple tense, we have continuous tense, we have perfect tense, we have future tense. Simple tense ينقسم إلى present simple و past simple. continuous present continuous past continuous. perfect ينقسم إلى present perfect past perfect continuous و past perfect. والفيوتشر ينقسم إلى الويل والجوينج تو والفيوتشر كونتينيوس. موضوعنا اليوم هو موضوع the present simple المضارع البسيط. يشير إلى حقائق علمية ثابتة أو عادات متكررة بانتظام والظروف الدالة على هذا الزمن التي هي موقعها في الجملة. يعني إيش عندي بابا؟ يشير هون إلى حقائق ثابتة، يشير إلى عادات متكررة بانتظام، يعني أعمال روتينية يومية نحن نعملها، هاي نسميها بحالة الزمن اللي present simple. الظروف الدالة على present simple موقعها في الجملة تأتي قبل الفعل الرئيسي وبعد الفعل المساعد. قبل الفعل الرئيسي يعني قبل البلاي الستدي الورك السبيك الايت، وبعد الفعل المساعد بعد الام والاز والار. شنو هاي الظروف؟ الظروف الدالة على زمن البريزنت بيرفكت هي عندي always دائما، usually عادة، often غالبا، sometimes في بعض الأحيان، never أبدا. هاي اسم تأتي بابا، هاي تأتي قبل الفعل الرئيسي، يعني قبل الفعل الرئيسي في الجملة، وتأتي بعد الفعل المساعد، تأتي بعد الام والإز والآر. عندي بالآخر راح يجيني نهاية الجملة every زائد زمن، نقول every week، every day، every morning، every time. هاي زائد زمن، هاي تأتي في نهاية الجملة. بابا أنت لازم تحفظ لي هذه الشغلة، لازم تعرف إنه كل جملة في اللغة الإنجليزية تحتوي على شريطين، تحتوي على شكل الفعل، الظروف الدالة على أو الزمن أو الظروف الدالة على هذا الفعل. أنا عندي شكل الفعل في صيغة البريزنت سمبل، وعندي الظروف الدالة على هذا الزمن. يعني ايش اللي يدلني على هذا الزمن؟ هو عندي راح الاقي في الجملة راح الاقي always، usually، often، sometimes، never، او الاقي في نهاية الجملة every زائد زمن، every week، every Monday، every Sunday مثلا، او every hour الى اخره. زين، نجي هسه على قاعدة المضارع البسيط اللي هو البريزنت سمبل. As you know عزيزي الطالب، مثل ما تعرف ان احنا كل جمله في اللغه الانجليزيه تحتوي على ثلاث شغلات. يعني الستركتشر مال الجمله، بناء الجمله، لازم كل جمله تحتوي على اول شيء تحتوي على الفاعل، اما اسم او ضمير. الفاعل هو الهي، الشي، الات، يو، وي، ذي، او الاسم احمد، علي، ليلى. اذا الفاعل راح يكون اما اسم او ضمير. الشيء الثاني موجود في الجمله رقم 2 هو الفعل. هون الفعل راح يكون حسب الزمن اللي راح حسب الزمن الموجود في الجمله. الشيء الثالث اللي هو شنو؟ الجزء الثالث من الجمله هي الكومبلمنت، التكمله، او الاوبجكت وتوابعه، مفعول به وتوابعه. انا از يو نو بابا، انت تعرف انه باللغه العربيه انا عندي الجمله تكون من فاعل مفعول به. في اللغه الانجليزيه لا، عندي فعل مفعول به. أي جملة في اللغة الإنجليزية ما تتشكل إلا بهاي الثلاث عناصر، بوجود الفاعل، بوجود الفعل، بوجود المفعول به يقصد به التكملة وتوابعها. فهسه راح نجي على البريزنت سمبل. البريزنت سمبل قلنا ايش راح ياخذ في حالة الافيرماتيف؟ راح ياخذ السبجكت الفاعل زائد في فعل ينتهي باس الشخص الثالث، اس اور اي اس حسب الفعل، زائد كومبلمنت. إذا عندي ثلاث شغلات، عندي الفاعل زائد الفعل زائد تكملة الجملة. الفاعل ايش راح يكون؟ راح يكون اذا عندي الهي، الشي، الات او الاسم المفرد راح ياخذ فعل ينتهي باس الشخص الثالث او اي اس زائد تكملة الجملة. الفاعل اذا كان عندي اي، يو، وي، ذي او الاسم الجمع، هون الفاعل ايش راح يكون عندي؟ راح ياخذ فعل مجرد خالي من الاضافة زائد تكملة الجملة. شنو الفعل اللي منه
اس الشخص الثالث. وشنو الفعل المجرد؟ الفعل اللي يحتوي على اس الشخص الثالث، هذه الاس تاتي مع الفعل، تاتي في نهايه الفعل. في حاله البريزنت سمبل تاتي في نهايه الفعل، يعني اما تاخذ اس مثل بليس، او تاخذ مثلا على سبيل المثال اي اس مثل موفز، مثلا ايضا تاخذ اس مثل بلايز، توكس، استدي على سبيل المثال راح تاخذ الاي اس، يقال واي الى اي ويضاف اي اس راح يجي ناخذها. اذا انت لازم اشترط حبيبي عزيزي الطالب، انت لازم تعرف انه البريزنت سمبل، مكونات البريزنت سمبل او الستراكشر البناء مال البريزنت سمبل هو فاعل اللي هي الشيء الات، الاسم المفرد علي احمد ليلى يونيفرسيتي سكول، زائد ما دام عندي اسم مفرد او هي وشيء لازم الفعل يحتوي على اس الشخص الثالث او اي اس حسب الفعل، حسب شكل الفعل، اما ياخذ اس الشخص الثالث او ياخذ الاي اس زائد الكومبلمنت التكمله. اذا كان الفاعل عندي اي يو وي ذي، او الاسم الجمع احمد اند ليلى مثلا المينسترز او تيتشرز، راح ياخذ فعل مجرد خالي من الاضافه. شنو هو الفعل المجرد؟ باب الفعل المجرد هو لا بينه اس ولا بينه اي اس، لا بينه اي ان جي، لا بينه اي ار، لا بينه او ار، لا بينه تو، هذا يسمونه الفعل المجرد زائد تكمله الجمله. اكزامبل مثال، قال لك he studies English. هنا عندي الهي مفرد، يعني من جماعه الهي والشيء راح ناخذ studies، هاي يسموها الاي اس مال الشخص الثالث، قلبنا واي الى اي ضفنا له اي اس، he studies English. او اقول they جمع هم، they work فعل مجرد، they work very hard. example ندى، يقول لك راح ينتهي بين قوسين الفعل، الفيزيت بين قوسين الفيزيت او البلاي او الستدي. ندى visit here and every Friday. هنا اشوف عندي every جتني في نهايه every Friday في نهايه الجمله. ظرف زمان يدل على البريزنت سمبل، every زائد زمن، قلنا every زائد زمن من الظروف الداله على البريزنت سمبل، every زائد زمن هنا اعطاني every Friday. يقول لك correct the verb، يقول لك correct يعني صحح. انت من تشوف فعل بين قوسين يعني راح يكون شغلك ايصال، راح يكون الحل مالتك فقط على ما بين القوسين. يقول لك correct the verb، تيجي تدحق على الفاعل، هذا قلت هو السبجكت الفاعل. ندى مفرد وجمع؟ ندى مفرد. الفيزيت ايش تاخذ بهاي الحاله؟ راح تاخذ اس الشخص الثالث، فراح تكون correct the verb. ندى visits اس الشخص الثالث، ندى تزور عمتها او خالتها كل جمعه. زين، انا عندي هنا فد قواعد بسيطه حول اضافه اس الشخص الثالث للفعل حتى تعرف ايمتى راح تضيف الاس، ايمتى راح تضيف الاي اس، ايمتى راح تنقل واي الى اي ويضاف اي اس. يقول الافعال المنتهيه راح يجيني فعل ينتهي الحرف الاخير بينه اس او تش او ش اكس او. بهاي الحاله من انتهى الفعل باحد هذه الاصوات او احد هذه الاحرف نضيف اي اس الى نهايه الفعل. نمبر 1. نمبر 2، فعل ينتهي بالحرف واي، راح يجيني فعل ينتهي بالحرف واي قبله حرف صحيح، يقلب الواي الى اي ويضاف اي اس، مثل اكراي يبكي اكرايز، studies. اذا انتهى الفعل بحرف الواي وقبله حرف صحيح، هذا عندي study الدي حرف صحيح، عندي كراي الار حرف صحيح. اذا انتهى الفعل بحرف واي قبله حرف صحيح واحد، يقلب الواي الى اي ويضاف اي اس، مثل كرايز studies. باقي الحالات تضيف لها اس فقط، بقي نقطة واحدة يمنا انه هي ملاحظة، يقول لك اس الشخص الثالث تدخل على الفعل، يعني تدخل اس الشخص الثالث على الجدول الاول من الافعال، تدخل على البريزنت، تدخل على المضارع من الافعال، تدخل على الجدول الاول من الافعال، وهي تختلف عن اس الجمع التي تدخل على الاسماء مثل كارز. اذا انا عندي اصبح عندي نوعين من الاس او اكثر من نوع من الاس، اكو اس تدخل على الفعل هاي في حاله البريزنت سمبل، واكو اس تدخل على الاسم المفرد تحول من السنجلر الى البلورال. اوكي عزيزي الطالب، هسه قلنا الحالة الافيرماتيف از وي سيد هي فاعل الهي والشي والانت، الاسم المفرد راح ياخذ فعل ينتهي باس الشخص الثالث او اي اس زائد تكمله الجمله. الاي يو وي ذي او الاسم الجمع راح ياخذ فعل مجرد
فعل مجرد خالي من الاضافه زائد تكمله الجمله. زين هسه هذا افرماتيف. نجي على الحاله الثانيه او الستركشر الثاني بالجمله اللي هو النوع الثاني هو النيجاتيف. انا عندي نيجاتيف بابا. النيجاتيف ايش معناته النيجاتيف؟ معناته استخدام اداه النفي. دائما قلنا ننفي الجمله في اللغه الانجليزيه بنوعين من النفي. انا عندي نوعين من النفي في اللغه الانجليزيه. عندي النوع باستخدام اداه النفي هي عندي النوت. النوت تاتي في مكانين. بابا النوت هي اداه نفي. النوت NOT هاي تاتي في مكانين. اما تاتي مع فعل مساعد، يعني اكو بعض الازمنه او بعض الحالات تحتاج الى فعل مساعد لكي ننفي الجمله، او تاتي مباشره مع الفعل، تاتي مباشره مع فعل مثل is نقول is not ما احتاج فعل مساعد، are not، am not. هنا ما احتاج فعل مساعد، بس اكثر الحالات لازم من اريد انفي الحق على زمن الجمله. اذا زمن الجمله عندي مضارع مثل present simple راح اخذ اداه نفي does، doesn't و do don't. يعني راح اخذ الفعل المساعد does زائد not يصير doesn't، وراح اخذ الفعل المساعد do يصير do not. اذا قلنا النفي النيجاتيف اللي هو عندي الفاعل، عندي الهي، الشي، الات، الاسم المفرد، راح ياخذ الفعل المساعد does زائد not راح يصير doesn't زائد في مجرد فعل مجرد. أنا ما دام خليت doesn't لازم ارجع الفعل على الحاله الاصليه مالته او على الجدول الاول من الافعال اللي هو الفيرب مجرد زائد تكمله الجمله. اذا نقول he doesn't او she doesn't او it doesn't زائد فعل مجرد، انتبهوا لي بابا هنا بعد ال doesn't زائد فعل مجرد زائد تكمله الجمله. انا عندي I you we they الاسم الجمع زائد don't زائد فعل مجرد زائد تكمله الجمله. اذا بعد ال doesn't وبعد ال don't لازم يكون عندي فعل مجرد. انتبهوا لي على هاي النقطه بابا. مثال example مازن visits his uncle every weekend. شوف الدعك على هاي الجمله، يقول لك حول لي على نيجاتيف. قبل ما احول على نيجاتيف اشوف هاي الجمله ايش فيها بابا. هاي الجمله بيها اس الشخص الثالث visits. زين هاي الجمله بيها every زائد زمن. اذا الظروف الداله على زمن المضارع البسيط قلنا always، usually، often، sometimes، never اللي تأتي قبل الفعل الرئيسي وبعد الفعل المساعد، أو every زائد زمن. هنا أنطاني every زائد زمن يعني كل يوم جمعة every weekend أو كل عطلة أو كل نهاية عطلة. فقلنا هنا ما دام عندي اسم الشخص الثالث وevery زائد زمن، إذا هاي أصبحت الجملة عندي بحالة present. هذا affirmative يعني جملة مثبتة في حالة الإيش؟ الافيرماتيف، جمله مثبته في حاله البريزنت سمبل. يقول لي حول لي على النيجاتيف. انا ارجع اتذكر القاعده ايش تقول عندي؟ تقول هي شي ات زائد doesn't زائد فعل مجرد. اذا هاي ما دام مفرد المازن يعني يقصد بينه هي هو اسم مفرد واخذ اسم الشخص الثالث. فايش راح فيها؟ اقول مازن doesn't visit. اخذ لي اداه النفي الفعل المساعد والنوت مازن doesn't زائد فعل مجرد doesn't visit his uncle every weekend. يعني مازن لا يزور عمه أو خاله كل نهاية أسبوع. قال لك هنا جملة أخرى، قال she has a nice dress. هي تمتلك فستان جميل. she has a nice dress. قال لي حول لي عن نيجاتيف. بابا أنا عندي هنا الهاز. النفي مال هاز شنو بابا؟ النفي مال هاز بالبريزنت سمبل have doesn't have. النفي مال هاز doesn't have. فايش راح يصير عندي؟ يقول she has a nice dress. she doesn't have. إذا عندي النفي مال has بالبريزنت سمبل هو doesn't have a nice dress. زين نوبات ما يقول لك نيجاتيف، ما يعطيك نيجاتيف في نهاية الجملة يعني حول لي على المنفي. ينطيك النوت زائد الفعل. نوبات ينطيك النوت زائد فعل. فأنت من تشوف النوت زائد الفعل مثل ما قلنا عندي العفو بالافيرماتيف راح يعطيني فعل لوحده في بين قوسين، يعني فعل لحاله بين قوسين، يعني كلمه واحده. من تشوف كلمه واحده بين قوسين يعني عندي جمله ايش؟ جمله مثبته. من تشوف نوت زائد فعل يعني راح يريد من عندي جمله منفيه. ما بالضروره ما شرط يقول لك نيجاتيف، يقول لك they not play tennis every day. انت دعايه عندي every day هاي تدل على زمن البريزنت، الظروف الداله على زمن الماضي المضارع البسيط
they not play tennis every day. every day هو ظرف يدل على زمن البريزنت سمبل. اذا ايش راح اقول؟ راح اقول ما دام عندي هنا they او شيء اسم جمع او شيء جمع اقول they don't play tennis every day. هسه نجي على الحاله الثالثه اللي هي الكويشن او الانتروجاتيف. الكويشن يعني السؤال. بابا السؤال، القاعده مال السؤال ايش راح تكون عندي؟ راح اجيب اداه السؤال في بدايه الجمله، اداه السؤال في بدايه الجمله، بعدين راح اجيب الدو حسب الفاعل او الدز، راح اجيب الدو او الدز. اذا كان عندي الفاعل هنا هي شي ات او اسم مفرد راح ياخذ الدز، اذا كان عندي الفاعل هنا جمع يو وي ذي راح ياخذ الدو زائد الفاعل زائد فعل مجرد زائد تكمله الجمله، وبالاخير ما انسى علامه الاستفهام. اذا عندي الانتروجاتيف او الكويشن نوعين. بابا عندي السؤال نوعين، اما السؤال يبدا باداه الاستفهام او سؤال يبدا بفعل مساعد. هنا راح ناخذ اداه السؤال او اداه الاستفهام، راح ياخذ زائد الدو او الدز زائد الفاعل زائد الفعل المجرد زائد تكمله الجمله، وبالاخير علامه الاستفهام. خليك هنا الدز ايمتى تستعمل الدز؟ نوباتي ما بالضروره وجود اداه الاستفهام، يعني ما شرط موجود عندي الدبليو اتش كويشن، موجود عندي فقط الفعل المساعد، فراح اخلي الدز زائد هي شي ات زائد فعل مجرد زائد تكمله الجمله، وبالاخير علامه الاستفهام. اقول does he play football او does she cook a dinner او does it seem beautiful، وبالاخير اخلي لي علامه الاستفهام. اذا الداز تاخذ الهي والشي والات وتاخذ فعل مجرد تكمله الجمله، وبالاخير علامه الاستفهام. عندي الدو راح تاخذ اما الاي يو وي ذي زائد فعل مجرد زائد تكمله الجمله. يقول هنا نطالع مثلا مثال، قال لك what you eat every morning. what you eat every morning. احنا مثل ما قلنا بالنيجاتيف راح يعطيني not زائد فعل، هنا ما راح يقول لك انطيني question، ما راح يقول لك، راح يخلي لك الفاعل والفعل بين قوسين. اذا خلالي الفاعل السبجكت وخلالي الفعل بين قوسين، يعني ايش يريد من عندي؟ يريد من عندي ايش بابا حبيبي؟ يريد من عندي جمله استفهاميه. قال لك what you eat every morning. احنا نمشي على القاعده، القاعده ما نقول الدبليو اتش كويشن بدايه الجمله، الدبليو اتش كويشن اداه السؤال اللي هي الوات كانت هي في بدايه الجمله وهو معطيني اياه، بعدين اشوف ايش عندي الفاعل. اذا كان عندي يو وي ذي اي راح اخذ الدو. what do you eat every morning. يعني انت اذا جتك هذه الحاله بابا، يعني انت ايش راح تسوي بابا؟ انت راح تنزل الوات، تفتح القوس تخلي دو وتفتح القوس، يعني what do you eat وتمشي الجمله كامله، ما راح تغير كل شيء. عندك الفعل المساعد مع اليو، شنو الفعل المساعد مع الاي يو وي ذي؟ شنو هو بابا؟ الدو. فانت راح تنزل الوات، تنزل الدو وتفتح قوس، يعني ما سوينا شيء، بس النوات فتحنا نزلنا الدو هنا، نزلنا الدو وفتحنا قوس، يعني وات نزل الدو what do you eat every morning، وبالاخير ما تنسى لي علامه الاستفهام. هنا قال لك نادية plays tennis well. نادية plays tennis well. نادية اسم مفرد، اخذت اس الشخص الثالث حسب القاعده tennis well. زين قال عمليه كويشن، فانا ما دام عندي هي او شي او ات او اسم مفرد راح ياخذ الفعل المساعد اللي هو شنو بابا؟ اللي هو الدز. فصار عندي قال لي راح يصير عندي does نادية play tennis well، وبالاخير عشان ما انسى علامه الاستفهام. يعني كل شيء ما سويته انا بابا حبيبي، هنا بس سويت هنا خليت الدز وفتح القوس ولغيت اس الشخص الثالث، فصار عندي حسب القاعده الدز زائد الفاعل زائد فعل مجرد زائد تكمله الجمله، والاخير علامه الاستفهام. قال لك نجاة goes to the mall every weekend. عمليه كويشن، ما دام نجاة اسم مفرد does نجاة go to the mall every weekend، وبالاخير ما انسى علامه الاستفهام. هذه الحالات الثلاثه اللي هي الافيرماتيف والنيجاتيف والكويشن او الانتروجاتيف، هاي في ما اذا كان عندي جمله فعليه. as you know احنا نقسم الجمله الى نوعين بابا، نقسم الجمله الى جمله فعليه التي تحتوي على الفعل، وجمله اسميه اللي بها الفيرب تو بي. يعني الجمله الفعليه هي اللي بها الفعل، بها بلاي، بها ستدي، بها جو، بها دو، بها ايت، بها درايف، يعني بها فعل.
نوبات عندي نوع اخر من الجمل هو انا اسميها الجمله الاسميه التي تحتوي على الفيرب تو بي، تحتوي على اما الان او الاز او الار، ايضا هاي بها قواعد خاصه، فهذه يسموها الجمله الاسميه. فهسه تالي خلصت الجمله الفعليه اللي هي تحتوي على افيرماتيف وجمله النيجاتيف وجمله الكويشن. هسه راح اجي على الجمله الاسميه اللي بها ام واز وار وايضا بها قواعد خاصه بها. ثانك يو. اوكي عزيزي الطالب، هسه انتهينا قلنا من الجمله الفعليه التي تحتوي على الافيرماتيف وتحتوي على النيجاتيف وتحتوي على الكويشن. هسه نجي على جمله الفيرب تو بي، او انا اسميها بالنسبه لي اسميها الجمله الاسميه. الجمله الاسميه ما بها فعل بها، راح يركب الجمله اما اسم او يركب الجمله صفه. يقول البريزنت سمبل المضارع البسيط مع افعال الكينونه يسموها البي او الفيرب تو بي، وهي شنو افعال الكينونه مال بي؟ هي الان او الاز او الار في حاله ايش؟ في حاله بريزنت. بابا انا عندي بي، البي اذا بالبريزنت هي ام او از او ار. البي اذا بالباست بالماضي هي الواز او الوير. البي اذا بالتصريف الثالث هي راح تكون عندي البين. زين شلون ناخذ الان؟ اذا عندي اي الفاعل راح ياخذ الام، اي ام. اذا هي شي ات راح ياخذ از، هي از شي از ات از. يو ار وي ار ذي ار. اذا البي بالبريزنت سمبل هي الام والاز والار، وهي الجمله الاسميه التي لا تحتوي على فعل بل اسم او صفه. في نهايه الجمله راح تركب. هسه نجي ايضا على الافيرماتيف. القاعده مال الافيرماتيف انا عندي فاعل هي شي ات زائد از زائد اسم او صفه، او اقول عندي اي زائد ام زائد اسم او صفه. يو وي ذي راح اخذ ار زائد اسم او صفه. اصبح عندي هنا هي شي ات راح تاخذ او الاسم المفرد راح ياخذ الاز. بعدها ايش راح يجيني بعد الاز؟ راح يجيني اما اسم او صفه. اي راح ياخذ الام، بعدها ايش راح يجيني؟ اما اسم او صفه. يو وي ذي راح ياخذ الار، بعد راح يجيني اما اسم او صفه. هاي في حاله ايش بابا؟ هاي في حاله الافيرماتيف. عندي بحاله النيجاتيف شلون ننفي الجمله؟ انا مثل ما قلت لكم يعني بدايه المحاضره، النفي عندي نوعين، النفي فعل مساعد زائد اداه نفي نوت، او النفي مع النوت مباشره. يعني النفي اللي يجي مع النوت مباشره النيجاتيف. ايش راح يصير عندي؟ راح اقول هي ازنت، شي ازنت او ات ازنت زائد اسم او صفه. I am not زائد اسم او صفه. You aren't we aren't they aren't زائد اما اسم او صفه. هاي بحاله النيجاتيف. تجي على الكويشن الاستفهام راح اقدم الاز والام والار بدايه الجمله، بعدين راح اجيب الفاعل، بعدين راح اجيب الاسم او الصفه. فاذا كان عندي فاعل هي ايش راح اقول؟ is he a teacher؟ am I a clever؟ are you students؟ والى اخره. وبالاخير ما انسى اخلي علامه الاستفهام. هاي في حاله ايش بابا؟ في حاله الجمله الاسميه اللي مع الفيرب تو بي اللي ما بها فعل، بها اما اسم راح يجيني او راح يجيني صفه. هذا الموضوع كله مع المضارع البسيط. انت البريزنت سمبل اريدك تعرف قمه من المحاضره انه يحتوي على ظروف داله على المضارع البسيط، هو ظروف التكرار، اليوجوالي، الاولويز، اليوجوالي، الاوفن، النيفر، السمتايمز. انا عندي الافري زائد زمن. هذه ايش بابا؟ هاي ظروف الداله على المضارع البسيط. شكل الفعل بالمضارع البسيط اما ياخذ اس او اي اس الشخص الثالث او بدون اس او اي اس الشخص الثالث. زين نفي فعل بالمضارع البسيط، النفي عندي بالدزنت مع الهي والشي والات، والدونت مع الاي يو وي ذي. بالكويشن راح اجيب الدبليو اجي كويشن، يعني راح اسميها اداه الاستفهام، راح تكون هاي في بدايه الجمله زائد فعل مساعد زائد فعل تكمله الجمله. او ما عندي دبليو اجي كويشن، عندي فعل مساعد او الدو او الدوز زائد الفاعل زائد تكمله الجمله. هاي في حاله الجمله الفعليه. في حاله الجمله الاسميه اللي مع الام والاز والار هنا ما راح يكون عندي فعل بابا، هنا راح يجيب بين قوسين بي. فالبي هو اما الام او الاز والار. المثبت الافيرماتيف مالته هو هي شي ات از اسم وصفه. اي راح ياخذ الام اسم وصفه. يو وي ذي راح ياخذ الار اسم وصفه. بالنيجاتيف عندي اداه النفي نوت اللي ما تحتاج فعل مساعد بابا. هو راح اجيب اللطش، راح اجيب النوت لطش يعني مع الفعل المساعد. is not isn't are not aren't am not. فقلنا هي والشي راح تاخذ isn't زائد اسم وصفه. I am not زائد اسم او صفه. you وي ذي راح ياخذ
are not زائد اسم أو صفة. بالكويشن لا، بالكويشن أقدم الفعل المساعد أحطه بداية الجملة وأنزل الجملة كاملة وبالأخير أخلي علامة الاستفهام. Thank you very much for your listening.